ورا بسرعة اجري دخل في عار. عبد الله سلامة خميس. الله يسلمك. الله يسلمك. مش فاكرني؟ حد ينسى وش أول واحد لبسه شبكة في إيده وسعت بيه؟ بس يعني الشعر بيضه والترعية غيرت وشك شوية. الحمد لله المرة دي جت سليمة. انت جاي تطمن عليا ولا ايه يا باشا؟ وليه ما تقولش ان انا جاي احميك؟ والرصاصة انضربت خلاص. اكيد انت عارف مين اللي ضربها. وافرض. بص يا خميس، انت لسه خارج طازة، وقبل ما تشم اول نفس ليك كانت مستنياك اول رصاصة. وبيني وبينك بقى احنا مش عارفين ايه اللي مستنيك تاني. بص يا خميس، انا مش عاوزك تساعدني، عاوزك تساعد نفسك. لابس توب جديد مش مقاسك يا باشا، مع انك قديم وحافظ قانون اللعبة صم. افهم من كده انك مش هتقول حاجة. أنا دخلت السجن ظلم بس عشان واحد خان عهدي، واللي داج الظلم ما طفحوش لغيره يا سعادة البيه، وموتة بكرامة أشرف بكتير من عيشة رخيصة. نقول سلام ولا لسه في كلام؟ يا عيني عليك يا بدران يا اخويا، محتاج الراحة والهدوء. بص يا خميس، الوقت بقى غير الوقت، والدنيا بقت غير الدنيا اللي انت سبتها، وبتوع الموت بكرامة اللي زيك خلصوا، وحبايبنا اللي عايشين برخيص مفيش أكتر منهم. يتوب علينا ربنا. عايز حاجة يا بدران يا اخويا؟ قول لي يا خميس، وناوي على ايه بقى ان شاء الله؟ هو انا ورايا غيره؟ على المزاج طبعا. اقسم بالله العلي العظيم يا خميس، لو وقعت في ايدي تاني ما هتفلت من حبل المشنعة حتى ولو بالطبل البلد. ايه يا بيه؟ ايه يا بيه؟ دماغك راحت لفين؟ انا اقصد المعسل. هو المعسل دلوك ما بيوصل لحد المشنقة؟ ده المزاج الخير. بقول لك يا خميس، انت عارف كويس قوي ان انا ممكن البسك قضيه وارجعك السجن تاني، وبحاجه تافهه قوي، شويه السلاح اللي بره دول اللي من غير ترخيص. ايدك بقت تقيله قوي يا بيه بعد التربيه. مش بقول لك لابس توب مش مقاسك، دي حاجه تفوت خميس افندينا برضه. السلاح كله مرخص يا بيه للدفاع. مواويد بإيد يا سعادة البيه في الأيام الصعبة دي. أقعد نضيفوك. شربوه حاجة يا أولاد. جلوكوز يا جماعة.
متشكلين يا رجاله، نجابكم في الافراح. الغالي رجع والحس رجع للبيت من تاني. بالحضن يا غالي، بل ريقي ورد فيا الروح. طبطبي يا امه، طبطبي يا حبيبي يا ابني. نفضي تراب الظلمه من على كتفي. ما حسيتش اني كنت مسجون الا دلوقتي، ولا سمعت صوت الرصاصه الا هنا. الحمد لله ان ربنا نجاك. انا قلبي اتخلع لما سمعت الخبر، بس برضه ربك حنين ورحمته سابقه قضاه. ما تصدونا بقى من الكلام اللي ملوش عايزه ده، الله خدونا في الفرح اللي العيد اخواننا. يا حبيبي يا ابني. كرابة؟ انت لسه خرصة؟ امال في الساعة ده يا ابو جمعة، انت لسانك سابعك على طول كده. تتحكي لغات، تعالى يا كرامة. بلاش محن يا بنت، انا ما احبش النسوان لما تقوى. سيبيها يا اما تعضل. مراته يا حاجة، سيبها تفك عن نفسها شوية. بلا محن حريم، مش قادرة تستنى لما يتقفل عليهم باب، ولا خلاص الزبدة ساحت عالصاق. والسما اتحرقت يما، واللحمة استوت، وطالبة أكال. اتحشم يا واد. يا ألف حمد لله على السلامة. شوق مراتي هي اللي كانت بتخفف عني مرار غيابك السنين اللي فاتت دي. نورت بيتك يا سي خميس. منور بيك يا مرات الخال. قال لك اسمها شوق. شوق. قربي يا شوق، حبي على ايد كبير البيت. حب على ايد افندينا شو؟ لا اله الا الله. لا مؤاخذه، وماله ما يضرش. خميس تعال اقعد على الكرسي. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. للأسف يا فندم مفيش فايدة، الدنيا بقت مشبكة بتعطيها قوي وكأنها لازقة في غيرها. ما تعرفش يا فندم بتطلع منهم بجملة واحدة مفيدة، كلامهم كله كأنه شريط بيتكرر على لسان الكل. التجار اللي من عينة خميس والنوح وغيرهم